السلام عليكم حبيباتي، اهلا وسهلا بكم. نهاركم زين وطيب ان شاء الله. جيتكم اليوم البنات ب vlog ما شاء الله. كما راكم تشوفوا، خاصة سكان البنات سكان قسنطينه، جيتكم في هذا المحل la carré جدو اللي راهم داير يعني promotion في طوابع الحلويات. صدقوني promotion البنات مش حين تلقاوها في اي مكان. ننصحكم انكم تزوروا هذا المحل اللي اكيد راح تديو منه حوايج بزاف. هنا راني نعت لكم في الواجهة تاع المحل la carré de جدو، بيع مستلزمات الافراح والمناسبات اللي راهو في السيكوار. voilà، هنا كي تجيو البنات juste تطلعوا راح تلقاو المحل. ان شاء الله راح ندخل معكم الان هكا باش تشوفوا يعني واش كاين لداخل. هنا البنات كما راكم تشوفوا دخلت لكم للمحل. راح نبداو اول حاجة بالطوابع اللي راهم promotion. راح نبدا لكم باول حاجة. كما راكم تشوفوا هاد les moules اللي راهم يعني معروفين، le prix تاعهم كما راكم تشوفوا راهو 6000. هنا كذلك راح كيف كيف هذا النوع ثاني تاع النيلون، يعني واش تحب السيدة اكيد كلش راح تلقاه. تاع الشباح كذلك هنا راهو كما راكم تشوفوا فيه راهو 7000. كيف كيف هنايا تاني البنات هادو تاني راهم promotion. رايحة نسي شوفي les prix برك، عطيني واحد فيه le prix. لهنا le prix تاعو البنات راهو 30000. مش حين تلقاوه في اي مكان، تلقاوه غير في المحل اللي راني فيه متواجدة. هذا تاني le moule هذا تاع الشوكولا تاع النيلون راهو يدير 15000. les pinceaux تاني هنا كما راكم تشوفوا فيه 3 pièces راهو 200 دينار، يعني 20000. كذلك هذا تاع المعمول تاني البنات كما راكم تشوفوا راهو 15000. تاع البراج كما بما ان في وقت البراج، تاع البراج تاني راهو 10000 البنات بالالوان كامل. les poches à douille كذلك راهم 10000. عندنا طوابع البنات بزاف bien sûr كما راكم تشوفوا، هذا راهو 10000 حتى هو تاع العرايش. طابع معمول تاني كذلك كما راكم تشوفوا 9005، 9500. القنبلة اللي راهي البنات هذه نتمناها لكل سيده اكيد اللي ما تعرفش تخدم les fruits، نقولها ما عليها غير تقتني هاد le moule كما راكم تشوفوا تاع الفواكه، يعني راهو promotion، الكمية راهي محدودة، ماذا بيا يعني تجيو تقتنيوه. راهو 65. طابع ولا اروع، خاصة للسيدات والبنات المبتدئات راح ينفعكم بزاف. عندنا هنا كما راكم تشوفوا ثاني 15000، يعني les prix البنات راهم يعني prix choc. صراحة انا ننصحكم انكم تجيو رايحين يعني تديو وتعمروا دياركم bien sûr. كما راكم تشوفوا هنا ثاني السيد الحلواجيات اللي راهم يخدموا في الورود، ال prix راهو البنات choc، يعني راهو ارض 40000 البنات. اكيد الحلواجيات راهم يعرفوا le prix تاعو قداه كان وراهو الان قداش. الطوابع تاع الصابلي كذلك le prix تاعهم راهو 8000. بما اننا مقبلين اكيد على الشهر الفضيل شهر رمضان، رايحين تحتاجوا هاد le moule. le prix تاعو البنات راهو 11000، deux pièces، يعني فيه الكبير وفيه الصغير، تعملوا بهم les chaussons les salés، يعني تلقاو حتى في les gâteaux bien sûr. كيف كيف طابع المعمول البنات راهو 9005. les prix اكيد مش حين تلقاوهم كيما نعاود لكم كل مرة مش حين تلقاوهم غير في المحل. سينيات البنات كيما راكم تشوفوا 19000. les moules تاع الريشة تاع الشوكولا كذلك deux pièces راهم 20000، la pièce دير 10000. هنا تحبوا تديو بلا pièce ما كانش مشكل. طابع المعمول ثاني كيما راكم تشوفوا ثاني ما شاء الله فقط 5000، 3 pièces، عندكم 3 احجام 3 dimensions. تاع القارصه البنات كذلك، يعني فقط ارواحوا للمحل اكيد راح تلقاو كل حاجة يعني تحبها السيدة وتحبوا وتتمناها. نفس الشيء البنات le même prix c'est 5000. هنا الحاجة اللي اكيد كل الحواجيات كل يحبوها وحتى السيدات يعني اللي ما همش في المهنة، جبت لكم البنات des prix choc. هاد السيدات اللي راهم يخدموا les tartes، les commandes، اللي كيما يعرفوا اكيد les prix تاعها قداش كان. الان فقط راهي 65 mille البنات، 65,000. كمية راهي متوفره، ما عليكم غير تلتحقوا عندنا بالمحل، اكيد اكيد راح يعجبكم. les moules كذلك هادو تاع السيليكون هنا البنات، voilà، ها هو هنا حاجة professionnelle وراهي بثمن يعني très raisonnable. Voilà، هنا تاني البنات les moules تاع les silicones، هاد النوعيه الجيدة الممتازة ال noir، كذلك هو راهو prix choc فقط 55,000 البنات. كيف كيف نفس النوعية تاع السيليكون genre la bûche، voilà، هو تاني راهو 55,000، نوعية ما شاء الله، النوعية الممتازه. راح نكملوا اكيد، نكمل معكم كل ما هو يعني les spatules كذلك راهم 10,000 فقط. عندنا هنا الطوابع، بما ان داخلين على الشهر الفضيل، طوابع خاصة بالشهر الفضيل، بالختان تاع المولود الجديد، العيد الاضحى، العيد الصغير، يعني طوابع ما شاء الله، يعني تصلح la pâte كما نعرفوا la pâte à sucre، en même temps تخدموا بهم les sablés. طوابع راهم زوج ب6000، كمية ثانية راهي كاينه البنات، ما عليكم غير تلتحقوا معنا. اكيد راح نكمل لكم البنات. هنا نرجعوا ساعة الحوايج اللي راهم le prix تاعهم. عندي البنات هنا les moules تاع السيليكون تاع خاصة بالعجين السكر، كمية راهي كبيرة، فيهم تقريبا حتى ل 65 نوع، راهم فقط 22,000 البنات، نوعية ما شاء الله. الشاف لاميا، محبين شاف لاميا، هنا فقط راح نصح لكم le prix تاع هاد les moules تاع السيليكون، راهم فقط 15,000، ما تلقاوهم حتى في بلاصة. كما شفتوا حبيباتي، اكيد حبيبات شاف لاميا راكم شفتوا les gâteaux اللي نخدم بهم، راهم بنفس يعني نفس les moules راني خدمت بهم. ما تقولوش البنات راهم ما يخرجوش، انا يعني هذه امانه على عاتقي، انا راهي كمية ما شاء الله متوفرة، الانواع بزاف، حتى اللي خاصين بال cake design كاينين، اللي خاصين ب les gâteaux traditionnels modernes، كل حاجة تحبوها اكيد رايحين تاني تلقاوها هنا في المحل. راح نعطي لكم الكمية انها كمية ما شاء الله. كذلك هنا عندي كما راكم تشوفوا les moules تاع السيليكون، راهم juste 22,000، 15,000، 15,000 حتى هما. انا قلت لكم يعني prix راهو choc البنات، اغتنموا الفرصة ما تضيعوهاش، اكيد اكيد راح تجيو هنا وتخرجوا فرحانين. Les esquimaux bien sûr ثاني هما ثاني كاين كل الاحجام، le même prix هذا non. هادو ثاني كيف كيف صغار راهم ال même prix، c'est 15,000، كاين ب 15,000 وكاين 12,000. هنا كي تجيو للمحل اكيد راح نتفاهموا كل حاجة. هادو النوعية، هذا الحجم الكبير راهم 85,000. كيما راكم تشوفوا حبيباتي هنا الانواع راهي ما شاء الله، كل نوع تحبوه اكيد راح تلقاوه. نتوما شريو من هنا وتبعوا اكيد الوصفة من عند الشاف لاميا. راح نرجع لكم الان البنات للمحل، واش عنده كامل، واش متوفر عنده. راح نحط لكم ثاني هنا. Les boîtes des cadeaux عنده، les petits cadeaux، كل حاجة البنات، les flacons تاع les dragées تاع كل المناسبات. هنا les pâtissiers، الحلواجيات، الناس يعني اللي تخدموا كما نقولوا حنا la quantité، تلقاو الاحجام كامل، qui concerne les colorants، qui concerne les brillants alimentaires، كلش البنات كما راكم تشوفوا. اكيد كما تعرفوني مش حنطول عليكم معاكم في الهضرة بزاف، خليكم تشوفوا. الورود هنا l'artificiel كذلك متواجدين بالوان مختلفة bien sûr. ماشي حتى تلقى حاجة عيانه، هذه حاجة مليحة. Les boîtes تاني كذلك تاني كاينين متواجدين في المحل. Les verres d'anniversaire كذلك. شوية نديرو تصويرات معاها وكذا وكذا في قمرين. انه هكا الشيء واحد يخدم برك عليها، حنا نخدمو به بلادي نخدمو به. كيما راكم تشوفوا هنا l'alphabet تاع الشوكولا راهم 25000، فيها الريشة وفيها l'alphabet. كذلك هادو تاع الشوكولا كيف كيف راهم 30000. صدقوني البنات les prix ils sont très raisonnables. Promotion كذلك راهي في المكسرات، اكيد راح نديكم الان وتشوفوهم. Les poches à dos كاينين بالاحجام كامل. هنا الطواجن الخاصين بالمزيود اكيد يعني ب les deux couleurs كذلك متوفرين في المحل. Les moules تاع les cakes design كذلك تاع المسكوته كما راكم تشوفوا، الاحجام كامل الاشكال كامل. الورود كذلك متوفرة في المحل اكيد بالشيء اللي الالوان اللي تفضلوها وتحبوها. هنا تاني رواق خاص اكيد كما راكم تشوفوا بالشموع. Les prix تاني ما شاء الله الالوان متوفرة. عندنا تاني هاد الصحون ما شاء الله كما راكم تشوفوا فيهم صحون ما شاء الله ولا اروع، فيهم الاحجام فيها 3 dimensions. هذا راهو 35000، المتوسط 40000 والكبير كذلك. الاحجام تاني مختلفة، حاجة ما شاء الله. Les verrines كذلك. Les verrines اكاك تاني كما راكم تشوفوا الاحجام والاشكال اللي تحبوها. Les verrines ما شاء الله البنات، حتى فيهم حتى الالوان كما راكم تشوفوا. Les serviettes تاني بالالوان، كاين في l'argent في ال doré، كاين في الالوان تاع كل مناسبة. Les gobelets كيما راكم تشوفوا كذلك الاشكال والاحجام والالوان، كل حاجة البنات تحبوها راحين تلقاوها في المحل. ما عليكم غير تلتحقوا هنا في السيكوار، راحين تلقاو يعني المحل ما شاء الله. L'accueil ما عندي ما نقول فيها، الناس في القمه ربي يبارك لهم ان شاء الله في الرزق تاعهم. Les transferts البنات كذلك متواجدين خاصين يعني بالمزيود كما راكم تشوفوا تاع العمرة. يعني السيدة كي تدخل اي حاجة تحوس عليها راح تقتنيها من نفس المحل وتروح فرحانة ان شاء الله. Les pralinés كل حاجة البنات كما راكم تشوفوا. هنا كذلك مجموعة كبيرة من الورود كما راكم تشوفوا فيها ما شاء الله. المكسره les dragées تاني كما راكم تشوفوا، les dragées تاع المزيود، les dragées تاع الفرح، تاع العراس، تاع كل حاجة. مكسرات كما سبق وقلت لكم. الجوز البنات هنا راهو يعني كاين عده اثمان، كاين ب 95000، كاين كذلك 185، كاين تاع 69000 هاد النوعية تاني، كاين تاع 150. pistache راهو 480، اللوز الابيض راهو 175، الكاوكاو راهو 38000، لوز بودغ البنات راهو ما شاء الله 130، ما تلقاو حتى في بلاصة غير عندنا هنا. اللوز الاحمر كذلك 157، l'acajou البنات راهو 190، les pépites chocolat كذلك، les rhums 20 جوز 95. لهنا راح نفوت معاكم الرواق اللي خاص les anniversaires. الورود artificielles كذلك متوفرة. فقط ما عليكم غير تلتحقوا بالمحل، يعني تزوروه، اكيد اكيد راح تفرحوا، راح تخرجوا كما نقولوا حنا زاهيين باهيين من المحل ان شاء الله. كما تعرفوني حبيباتي شاف لميا محبيني، يعني كل مرة تقولوا لي شاف منين راكي تسلعي، منين راكي تقضي، منين تشري في السلعة، نقول لكم هذا هو البنات محل شاف لميا القسنطينيه. نتمنى ان شاء الله من حبيباتي يزوروا المحل، هكا اللي يحبين يشوفوني اكيد راح يلقاوني ان شاء الله، كل مرة يلقاوني هنا في المحل. ما بقى لي في الاخير حبيباتي غير نقول لكم ما تخيبونيش، لازم تزوروا هذا المحل، وان شاء الله اللي حابين تشوفوني ان شاء الله حين تشوفوني فيه عن قريب جدا ان شاء الله. نضرب لكم ان شاء الله موعد اخر. دمتم حبيباتي في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.